تتعلم في يوتيوب، ممكن تتعلم في جوجل. كانوا بزاف ديال الناس سولوني على قضيه ديال جوجل وكيفاش نقلبوا في جوجل، ويعني وشنو هما الاسرار باش انك تقلب في جوجل وتلقى المعلومه. انا غادي نقول لكم من بعض هاد الاسرار. كاينه واحد الحاجه تفكرتها البارح وكنت بغيت نقولها، مي كنت لايف مع الاخت ايمان سو ما درتش لايف ما قلتهاش. مي جابت الفرصه سولتي انا غنجاوبك على هذا السؤال. دابا بزاف ديال الناس ملي كتبغيو تقلبوا على شي معلومه كتقلبوا عليها اما باللغه الفرنسيه اما باللغه الانجليزيه وكتقلب عليها في جوجل. انا نعطيكم واحد لاستوس، هذه استوس اللي ما غاديش نقول سر، ولكن راه واحد العدد كبير ديال الناس ما تعرفوش ليها. شوف، فيما تقلب على شي معلومه، شي حاجه تتقلب عليها، وتنهضر هنا على ملي تقلب على شي حاجه وكتلقى لي غوسورس قلال بزاف، ما كتلقاش هنا. ما عمرك تبقى منحاصر على اللغه الانجليزيه ولا اللغه الفرنسيه. بعض الاحيان كتقلب بلونجلي. الفرنسيه ملي كتقلب بها راه اصلا المحتوى قليل، ولي كتقلب بلونجلي كاع كتلقى المحتوى قليل بزاف. هنا اش خاصك دير؟ جربها على ضمانتي. سير قلب بالروسيه وما تقلبش في جوجل، قلب في ياندكس. كاين ياندكس تقلب بالروسيه في جوجل، وإلا ما كقلب في ياندكس الموتور دو ريشيرش ديال الرواسه غادي تلقى 100% غادي تلقى. حيت الرواسه هاربين بجد في جميع لي دومين، كاع الدومين اللي بغيتي اللي طاحت لك في بالك غتلقى الرواسه هاربين. الرواسه تيفنكشوا مزيان، تيحفروا مزيان. وننصحكم بالمنتديات الرواسه. شي معلومه الا وقع لك واحد اللبس في لي زارتيكل اللي غادي تقرا، شوف جوجل تراديكسيون راه ما خلات حتى شي. راه جوجل تراديكسيون فيه كل تيسهل عليك. غتجيب ديك الارتيكل تحطها في جوجل تراديكسيون وغادي تقرا. لقيتي شي معلومه اللي وقع عندك الكونفيوجن، ولات عندك كونفيوجن، انت وليتي تالف، ياندكس راه غادي بجد الخوت. ياندكس راه غادي بجد، راه غادي وطيهرب. شوفوا غير واحد الحلقه وريتكم فيها كيفاش تقلب على شي واحد بالتصويره ديالو. شوفوا في الموتور دو ريشيرش ياندكس كي تيخدم، وشوفوا جوجل كي كتخدم. راه ياندكس راه غادا وتهرب ديال الرواسه. فانت ملي كتقلب ملي توقع لك الكونفيوجن اش كدير؟ قريتي واحد البلوغ، شوف حيت الناس كلهم غير انا دابا مدون كنكتب الراي ديالي، كيجي مدون اخر يكتب الراي ديالو، كيجي واحد يعطيك معلومه، كيجي هذا. ملي كيوقع لك ملي كتختار انت في المعلومه اش كدير؟ كتمشي تقلب في المنتديات. فهذا هو القالب الخوت اللي خصكم ديروا في البال باش توصل لاي معلومه بغيتي. راه ما كاينش غير جوجل وما كاينش غير لونجلي. كاينين كذلك من الحوايج اللي كنقلب بهم وكنلقى فيهم المعلومه. كنقلب بالشينويه، كنقلب بالكوريه، كنقلب بالجابونيه. ما تنفهم والو في هذيك اللغه، تنخدم انا غير جوجل تراديكسيون. ولكن تنقول لك فريمون ملي كنلقى ان عندي اشكال كبير باش نوصل لهذيك المعلومه، هذا الخوت اللي تنقول لكم راه سر كبير باش توصل لاي معلومه بغيتي، وغادي وان شاء الله غادي تخدم به في حياتك، وغادي تقول واحد النهار هذاك السي امين هذيك الهضره اللي كاين والله حتى كاين بالرب وعقل عليها.